نساء مجوجين، صاحبي مع الكحل عنده شي مرة مجوجه يخليها حداه. اول مرة فاش غادي ندخل ديك الفينكا، فاش دخلت كنت انا باقا صغيرة، وهذيك كل وحده كتجي عندي كتحلف فيا كتقول لي هذاك الكحل راه صاحبي عندك كتمشي معاه، هذاك الكحل راه صاحبي عندك تمشي معاه، كتمشي الاخرى عاوتاني كتجي الاخرى عندك هذاك. شي حاله شفتيها تما انت؟ هي الفساد، يعني النساء مصاحبين مع الكحل بزاف تما كاين، وتما كاين البنات كيخدموا، كاينين البنات اللي كيخدموا مجوجات كيخدموا، كي كيساليو الخدمة كيمشيو يديروا auto-stop 50 اورو كتجيب نهارها 150 ولا، وزيد عليها الكحل كيبقى يجيب لها التقديه ديالها الماكلة ديالها، يعني فلوسها كدي 8 مليون 9 10 كديها مجموعة. الرجال ديالهم كيكونوا في راسهم بلي راهم ما كيكونوش عارفين. واحد البنت كانت خدامه معانا مجوجه راجلها على السكري مصاحبه مع روماني، معنقها الروماني معنقها جالسة حداه معنقها وشاده الكاس ديال الشراب في يدها، كتهضر مع راجلها كتقول له حنا خدامين وحنا هادي وحنا هذا، وهي معنقه الصاحب. سمعوا مزيان العسكر. كي كنساليو الخدمة كيخرجوا باف كبير ديال الموسيقى وكيخرجوا داك الموزون كيبقاو يشطحوا، ودوك الكحول كيبقاو يتفرجوا فيهم، والمغاربة الرومان تاعهم مخلطه يعني فينكا كبيرة بزاف. الرجال اللي كيصيفطوا العيالات ديالهم، اللي غادي نقول اللي عنده شي مرة مجوجه يخليها حداه والله، حيت هنايا كاين الفساد بزاف، كاين فساد بزاف، كاين الكحول، كاين المغاربة، كاين الرومان، كاين واخا المراة كتكون داخله سوق راسها ما دير والو، غادي وحده كتجر وحده، الا ما كانتش كدير المكياج غادي دير المكياج، الا ما كانتش كتلبس القصير غتولي تلبس القصير، الا ما كانش كتعلم وحده كتزيد وحده، واخا ما تكونش هي تكون tranquille غيزيدوها، حيت وحده غادي تشوف وحده tranquille وهي فاسدة غتبقى تجرها، تبقى تبيع نمرتها، تبقى تخرجها، تبقى توريها الفلوس الريكالويات، شنو شرا لي شنو دار لي، صافي غادي تخرج للطريق. اللي كنقول هي شوفوا من حالتي انايا كيفاش تكرفاس كيفاش وليت.